بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولا محمد صاحب الشام والمعراج والمراج والعلا، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والآلم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع. اللهم صل على سيدنا ومولا محمد صاحب الشام والمعراج والمراج والعلا، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والآلم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع. اللهم صل على سيدنا ومولا محمد صاحب الشام والمعراج والمراج والعلا، وانقوص في اللود والقلم سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معظر مطهر منور في البيت والحرير، شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كهف الورى مصباح الخلود جميل الشيا شفيع الأمة صاحب الجود والكرم، والله عاصبه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره، وسدرة المنتهى مقامه، وقاب قوسين مطلوب والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين آنيس الغريبين رحمة العالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين، شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربان جد الحسن والحسين مولى التقدين إلى القاسم محمد بن عبد